الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في لاشين تاعنا لا كويزين فاسيل. اليوم ان شاء الله راح نقدم لكم ان غاتو اللي فريمون بنين، طريقه تحضيره سهله، اقتصادي، يدير لنا كميه معتبره، يصلح في لي زوكازيون، يصلح مع الحليب الاولاد. المهم انا عجبني بزاف عليها خممت نقدمه لكم. المقادير اللي نسحقوها هي 2 عظمات، نسحقوا 2 مغارف تاع ماكله بيكربونات نديروها في بلاصه لا لوفور، 4 مغارف تاع ماكله كبار عسل، العسل اللي نشريوه من برا، انا دايره لهنا المرجان، كاس تاع سكر، كاس تاع زيت، فارينه، انا هنا مغربله واحد 800 غرام تاع فارينه. ومن بعد كي نعاودو نخلطو نشوفو قسمه يكفينا. بوغ لو غلاساج عندنا واحد 350 غرام تاع شيكولا وشويه حليب. انا في لي ديبي كنت ندير لورطل شيكولا، من بعد قالوا لي تجي شويه بزاف وليت نقصت 350 غرام، بربي ان شاء الله يكفينا. نبداو بسم الله. بسم الله. اول حاجه نبداو بها نخلطوا العظام تاعنا مع السكر. فوالا نلوحوا السكر تاعنا. بسم الله. كيما هكا نخلطوه بيان حتى يذوب شويه. فوالا كيما هكا نضيفو الزيت هكا، نزيدو نخلطو. فوالا خلطتهم مليح هكا يكفي. دوكا نزيدو العسل تاعنا، قلنا 4 مغارف ماكله معمرين بيان. فوالا باسكو هو اللي يخليه موالو هكاك من الداخل. فوالا نزيدو نخلطو. حتى يتمازجوا المقادير تاعنا بيان. هكا كي تخلطي ديجا تحسي بلي السكر زاد. فوالا دوكا نبداو بالفارينه. انا غربلت ابوبخي 800 غرام، نجيبها منا باش تجيني سهله. نهز ابوبخي هذا القيس تاع الفارينه، نزيد معاه لا بيكربونات تاعنا، نخلطوهم شويه باش الكل تخلط لي مع بعضها. ونبداو بسم الله. على الاول نبداو شوي بلو فوي، كي لاباط تاعنا تحكم روحها اوبليجي نستعملو يدينا. ونزيدو الفارينه. بسم الله. لازم تجينا عجينه مليحه، غيتبان العجينه في اليد ماهيش طريه ماهيش يابسه. من بعد في الطياب تولي تطلق روحها باسكو فيها العسل. لا هكا جيتنا راهي بيان. ما هزتليش الفارينه كامل اللي وجدتها باسكو دابيتود انايا ندير بلا ما نقيس الفارينه. اليوم كي بغيت نعطي لكم القيس ما دوك نوزن الشي اللي بقالي ونقول لكم ابوبخي قد ما تهز لكم ابوبخي. نبصح بيدك راكي تعرفي. فوالا هاي العجينه تاعنا. فوالا
دوك نوزن الفرينه ونقول لكم اكزاكتومون قد ما تهز ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. فوالا هاو لو بلاطو اللي حنستعملو دهنتو بالزيت. قبل ما ننسى اني وزنت لا فارين، هزت لي ابوبري رطلو حاجه، رطلو شويه ماشي حاجه كبيره. ما تعرفوا كيفاش تستعملوا. هاي لاباط تاعي نبدا نقرصها ونعدل ونبدا كيما هكا. فوالا قرصت الكاطو تاعي. جاي سي نديرو كل في لا ميم ايبيسور كيما هكا. سخنت الفور تاعي قبيل، دوكا ننقبوه خفيف برك مش حتى نوصلو لتحت. فوالا نحطوه يطيب. الطياب وراه ساهل، لازم يتعس. كون فيه العسل دقيقه يحمر، عسيه ابارتيغ دو 5 مينوت. بدا يطلع عليه ساعه ساعه جوست بدا تشوفيه بدا يحمر، زيدي طفي عليه من تحت وزيدي شعلي عليه من فوق، زيدي عسيه 2 3 مينوت يكفي. ساهل طيابو فريمون ساهل. نتلاقى انا نحطو دوكا في الفرن ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. هاو الكاطو تاعي هذا وين جبدته من الفور، عسيتو هاو جا بيان دوغي كيما قلت لكم. ابان 10 دقائق من التحت، زدت له 2 مينوت ولا من الفوق اي سي بون. ها هو كي واجد. دوكا نخليوه يبرد باسكو ما نقدروش نكلاصيوه درك خاطرش مازال طري، لازم حتى يبرد باش يحكم روحو. اونتر طون دوك نحضروا مع بعضنا لو كلاصاج. فوالا هاي الشيكولا تاعي حطيت هذا ذوبتها او بان ماري. دوكا يذيبه نحطها ونبدا نزيد لها الحليب او فور يا مزور. بسم الله. الاولى تجمد ومن بعد تولي تتحل وتجينا مليحه. الصحن شويه سخون بالعقل. نزيدو شويه. فوالا بشويه تتبدل لا كولور، ترجع بلو فونسي وترجع بريانت. ها هي كي نزيدو لها شويه ماشي حاجه. فوالا نخلطوها بيان. فوالا هكا يسمع لو كلاصاج تاعي راه واجد. نجيبو لو غاتو تاعنا ونبداو. هاو لو غاتو تاعنا نبداو في لو كلاصاج. بسم الله. فوالا كيما هكا كلاصيت لو غاتو تاعي. اللي باغيكش ما تزيدلو من فوق تخليه يشيح شويه وتبهيه كيما بغات، نوع كوكو ولا اوتر شوز. نخليوه يبرد نقصوه ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. هاو الكاطو تاعي بعد ما برد قصيتو وهاني حطيتو. فوالا جا هاي الله يبارك. بنا ما شاء الله. جيسبر بيان انكم تجربوه وتخليوا لي ارائكم في التعليقات. ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه واحده اخرى باذن الله.